هسه وداعتك ما فرزن الشتال. نعم. هسه وداعتك ما فرزن الشتال ولا فرزن تفك لوحش البيت. الله اكبر. اختلفت إيه؟ والعقل صارت بخمس فلوس. يا الله. يا هو الشيخ يا هو التابع اهليه، يا هو الحرام ويا هو باقي البيت. بالله عليك. والناطور بايق له حرام. حلو. يا هو الحرامي ويا هو باقي البيت. الناطور بايق له حراميها، متوطنه الرديه وجايبت لك صيت. هيها. ومذموم العفيفة وياهو يحميها. الله الله. ابو قذله الطويلة مرة لو رجال. ابو قذله الطويلة مرة لو رجال. هاي المظاهر الموجودة. لو رجال شو لابس تراكيها، المال بالفراضه جابه بالديوان. الله الله. قاعد بالصداره اللي كان تالي. يا المال بالفراضه جابه بالديوان. الله. قاعد بالصداره اللي كان تاليها، قدام الزلم تتخطف النسوان. الله. هاي ما صايرة قبل. قدام الزلم تتخطف النسوان. إيه؟ وتدل الزلم نقلات رجليها. يا الله. شو بت الشرف ما ترغب للناس. الله عليك. وبت الليل تتصدر محاكيها. شو بت الشرف ما ترغب للناس، وبت الليل تتصدر محاكيها. اللقمة بالحلال اصبحت ما تلاح. اي والله. دنوها الرديه وسموها يا حيف يا حيف يا حيف. تعال وشوف باب الشرف ظل مسدود، وبيبان العواهر شرعوا لي. يا جل سامي. تعال وشوف باب الشرف ظل مسدود، وبيبان العواهر شرعوا ليها. لولا لولا بالصدق ما يرغب، ما يرغب مذموم. الله الله. لولا بالصدق ما يرغب مذموم. مذموم. ويا حكي المراوغ صار تالي. يا حيف. الما عنده شرف مهيوب هذا اليوم، وهذا ابن الحلال لا لا شافي. اي والله. اي والله. الما عنده شرف مهيوب هذا اليوم. اي والله. وهذا ابن الحمية دلالة شافيه. يا حيف. تحس بيهن وجع دمعات الفراق. عافية. دمعات الفرح ببرودة تبكيها. يا الله. معسرة ويا الشريف الدنيا شنو صار؟ معسرة ويا الشريف. معسرة ويا الشريف الدنيا شنو صار؟ وتظل معسرة للنتاك تاليها. طعنات الغريب تحسها طعنة بريش. اي والله. بس طعنة لخوش التاير. لا المصيبة. بس طعنة لخوش التاير. اي والله. احسنت. الله. احسنت احسنت.